بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد اليوم. لا فيديو بزاف منكم يطلبوها ليا، ديما كنقول هاد القضيه بزاف منكم المهم طلبوها ليا كيلكو بيرسون وانا جو لا تروف تري اوتيل، حيت عارفه بلا في لا ديموغرافي ديال لاشين الاغلبيه ديالنا ديال العائله الصغيره باقيين صغار وباقيين يلاه كيقلبوا سوا على لوغ بروميير جوب، سوا باقيين كيقراو، سوا كيقلبوا على ان بروميير ستاج. دوكو نتمنى لا فيديو تنفعكم وما نطولش عليكم. الموضوع ديال اليوم كيف ما شفتوا في لو تيتر هو كيفاش تلقاو ستاج. باش داكشي يكون اورغانيزي قسمت المراحل، قسمت لا فيديو على 3 المراحل: افون، بوندون و ابري. اول حاجه مهمه بزاف هي خدم على لو سي في ديالك. ما كتخيلوش ليكيب اغاش شحال كيوصلوها ديال لي سي في، كيوصلوا بزاف ديال لي سي في. لو سي في ديالك المهمه ديالو هو يكون ديفيرون شي شويه على هذوك لي سي في الاخرين. غالبا الا كنتي كتقلب على طون بروميير ستاج ولا كنتي كتقلبي على طون بروميير ستاج ما غيكونش عندك بزاف ديال لي زيكسبيريونس اولا ما غيكونش عندك كاع لي زيكسبيريونس. سور كوا تو دو تفوكاليزي، خصك تركزي على اشنو كتعرفي ديري اولا شنو كتعرف دير. مثلا كنعرف نخدم بالوورد، كنعرف الفوتوشوب، كنعرف لي ريزو سوسيو، ما نعرف عندي دي نوسيون في الكوداج، دي تروك بحال هكذايا. الا ما كنتي كتعرف حتى شي حاجه خاصك قبل ما تصوب السي في ديالك تعلم شي حاجه بعدا كي عاد تصوب السي في ديالك. وفي هذا لو كا شكرا لا موتو، هاد لو كا انا عاود نقولها لكم، كنت قلتها في ان فيديو قبل، كاين دي فورماسيون اون لين ليغا، كاين بزاف ديال لي فورماسيون اون لين. لو سيستيم ديال لي موك، كاين لو سيت كورسيرا اللي حتى هو فيه دي فورماسيون سيرتيفيونت، كاين لي فورماسيون ديال جوجل اكاديمي اللي حتى هما سيرتيفيونت. تعلموا ولقاو ما ديروا في لو سي في ديالكم باش يبان عامر فيه شي حاجه. مثلا الا كان عندك ان باك بلس 2 كتقلب على طون بروميير سي في، الا كان عندك ان سيرتيفيكا مثلا ديجيتال اكتيف اللي كيعطيه لك جوجل ابخي اون فورماسيون اللي ما صعيباش بزاف، غتزيدو في لو سي في ديالك، غتبان انت اصلا كتقلب على شي حاجات و او ميم طون عندك ان بتي سيرتيفيكا، غتبان من الناس اللي كيقلبوا كيبقشوا. من غير هادشي لو سي في حتى فيزيوالمون خاصو يكون ديفيرون على لي سي في الاخرين. ناس بزاف دابا كيصاوبوا لي سي في ديالهم فوتوشوب، الا ما كنتوش كتعرفوا الفوتوشوب سي با غاف، كاين دي زابليكاسيون اللي فيهم دي تمبليت ديال لي سي في زوينين بحال مثلا كانفا، غنخلي لكم لو لين ديالها في لابار دانفو، فيها دي سي في غزيولين، دي زيكزامبل غزيولين اللي تقدروا نتوما تنقلوا منهم. فات خاصكم ديروا ان سي في زويون اي تو، الا كان لو ستاج اللي كتقلبوا عليه سي في ان دومين تري كاري بحال مثلا جو سي با لا كونطابيليتي. في هذا لو كا خليكم ما تخرجوش على الخط بزاف، خليكم في داكشي اللي كاري اللي عادي اللي كيديروه الناس كاملين. في لو كا كونترير كانفا صديقك الغالي. المهم فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ اللي بغيت نقول لكم هو الاغاش كيوصلوهم بزاف ديال لي سي في، خاص السي في ديالك يلفت الانتباه ديالو غير فيزيوالمون قبل كاع ما نقراه، يلفت الانتباه. ثاني حاجه واللي لي جون كينيغليجيوها بزاف، ولا بزاف عندنا في المغرب ديال لي بروفيل كينيغليجيوها بزاف، هي لينكدين. لينكدين الا ما كنتش كتعرفوا كاع هو ان ريزو سوسيو ديال بحال فيسبوك ولكن بور لي بروفيسيونيل. هاد لو ريزو سوسيو لي مارك سورتو لي سوسيتي الكبارين وحتى لي سوسيتي صغارين كيديروا فيه بزاف ديال لي زوفر دومبلوا، دي زوفر دو ستاج ايتترا. سي ان سورت دو سي في فيرتويال عندك اون لين، خاصك تمشي تخدم على لينكدين ديالك، دير فيها لي كومبيتونس اللي كتعرف، دير فيها لي سيرتيفيكا اللي عندك، لي ديبلوم اللي عندك، اي تما كل نهار كتلقى لي زوفر جدادين دومبلوا كتقدر تبوستولي ديريكتومون من لينكدين. اي سي توبيسيم. اغلبيه ديال لي زومبلوا اللي لقيت انا بيرسونيلمون سيتي فيا لينكدين. صوب البروفيل ديالك، ما خصك ضروري تكون عندك تصويره، والتصويره اللي تكون كلين نقيه، ماشي تصويره اللي جيتي فيها زوينه، خصوصا البنات اللي داير شي سيلفي ولا شي حاجه. لا، تصويره احسن حاجه يكون لو فون بلون، ما وراك حتى شي حاجه غير ان فون بلون، وتصويره فورميل، اون بيتيت شوميز ولا شي حاجه هكذايا تري فورميل، ما كاين لا روج ليفر فلاشي لا حتى شي حاجه داكشي. من غير هادشي عندنا واحد المشكله، ان الاغلبيه ديال الشباب اللي كيكونوا كيقلبوا على لي ستاج كيكون كيقلب على ستاج وفات، بغا ستاج في اي حاجه، المهم طالبه ليه ما عرفت لا فاك ولا ليكول اللي كيقرا فيها ستاج، خاصو يتبع الايدي داك الكاسشي ديال ستاج. ولكن لا، لومبلويور ما علاش غادي نعطيك انا هاد لا فافور، انا ما عندي ما ندير بلك انت كتقلب غير على ستاج. خاصك تكون عندك اون ايدي بريسيز اون تيت ديال شنو بغيتي دير. من الاحسن تكون عندك اون ايدي ديال لو بلان دو
كارير ديالك. هاد ستاج ها اشنو غادي يخول ليا، حيت انا مثلا باغي ندير ستاج في موديراسيون فيسبوك باغ اكزومبل، جو دي نابورت كوا، موديراسيون فيسبوك، حيت باغ لا سويت جو فو مانتيريسي الماركتينغ ديجيتال، حيت هذيك هي الحاجه اللي باغي نخدم فيها، حيت من بعد بغيت نولي ما نعرف ما عرفتش انايا. المهم هذاك ستاج غيكون هو الخطوه الاولى في لا كارير اللي بغيتي دير. تيكون عندك حتى اون ايدي اون تيت على لي زونتربريز اللي بغيتي تخدم فيهم. ما نعرف مثلا انا باغي نخدم في الديجيتال، لي زونتربريز اللي كيطيحوا لي على بالي هما لي زونتربريز اللي كيخدموا بزاف في الديجيتال، بحال مثلا كريم، اوبر، ما عرفت دي زونتربريز بحال هكذايا، افيتو، ما نعرف. المهم خاص تكون عندك اون ايدي اون تيت على لي زونتربريز اللي باغي تخدم فيهم، واشنو غادي يعطيوك هاد لي زونتربريز باش نهار اللي غادي تمشي للستاج غتكون غتمشي لونتروتيان الا تبري سيليكسيونيتي غادي تكون مقنع وباينه علاش جيتي انت باغي دير هذاك ستاج، ماشي غير حينتاش خاصني ستاج غادي نقلب على ستاج فاش ما كان وغنبقى ندفع في لي سي في. فو بيرسيفيري لي غا، يعني خاصك ماشي حطيت واحد 3 ديال لي سي في بارسي بارلا صافي راه درت اللي عليا ما لقيتش ستاج ايتو. لا، الناس راه كتحط عشرات وعشرات ديال السيفيات، كتدفع اونلاين، كاين لو سيت ديال stagiaire.ma، كيدفعوا لي راديو، كيدفعوا بارتو، راه على برا ولاو الناس كيديروا دي سي في سو فورم دو فيديو كاع باش يلقاو ستاج، باش يلقاو خدمه. دونك خاصك تخدم. عرفتي شنو الايام اللي كتكون كتقلب على خدمه ولا على ستاج، هذاك هي الوظيفه. اون فيت كتجلس مع الصباح، كتفيق، كتفطر، كتجلس، كتبدا تبوستولي، صافي بحال خدام من 8 دير راسك بحال خدام من 8 12 2 6. انت راك كتقلب، كتدفع في لي سي في، كتبدل في السي في. هاد السي في ما خدمش ليا، ما عيطوش ليا الناس بزاف، دفعت منه ما نعرف انا 30 وما عيط ليا حتى شي واحد. بوتيت راه فيزوالمون فيه شي مشكل، اجي نموديفيه، اجي نشوف ناس اخرين. عندنا بينتيريست ليغا، بينتيريست واو، كتمشي كتكتب سي في باغ اكزومبل، ما نعرف انا سي في كومونيكاسيون، كيخرج لك بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي سي في، تانسبيراو منهم، شوف اشنو كيديروا الناس على برا، شنو كيديروا الامريكانيين سورتو، ودير انت بحال داكشي وبحال هكاك غادي كتموديفي في السي في حتى غادي يسر الله ويعيطولك شي وحده من هذوك اللي دفعتي لهم. حاجه اخرى، شوف باقي سي في تامبريمي ورقه وتمشي وتدق على لي زونتربريز تقولي بغيت نحط السي في ديالي، باقا هاد القضيه كتنفع وباقا كتصدق. انا شحال من مره باقا عاقله، ماشي بزاف، دابا واقيلا في 2016 امبريميت الرام ديال لي سي في، حيت كنت باغا نخدم قريبه للدار وكان حدايا واحد لو سونتر دافير قريب للدار، وقلت غادي نمشي عندهم ندفع لهم كاملين السيفيات وعيطوا ليا والله لا ماشي عيطوا ليا، كنت كنسير في لي كولوار كنحط في السيفي وشافتني واحد السيده قالت لي مامازيل عافاك واش كتقلب على خدمه؟ قلت لها كنقلب على خدمه، شنو كتعرف دير؟ جات شافت السيفي ديالي صافي عيطوا ليا بو مون بوشي. غير انا لقيت خدمه اخرى في بلاصه اخرى اللي كانت اون فيت كنت باغا نخدم حدا الدار، ولكن جاتني شي خدمه اهم واخا غنتخسف وغنمشي بعيده، بيان سور بدات نمشي بعيده. هادشي كامل باش نقول لكم بلا تامبريمي السي في وتمشي وتدق، سا مونطر بلا تو تري موتيفي وباقا كتصدق غارونت. اخر بوين في لا بارتي افون دو تروفي لو ستاج هو الفلوس، ماشي هي لا بريوريتي ديالك. الدراري باش نكونوا واضحين، كتقلب على ستاج يعني باغي تتعلم، يعني باغي تعرف حاجات جديدين وباغي هادشي ينفعك من بعد، وغالبا لونتربريز بغاتك تنفعها ولكن غالبا ما غاديش تكون غتنفع لونتربريز بزاف. دونك الفلوس ما خاصهاش تكون هي اول حاجه كتهمك. بيان سور الا كان ستاج ريمونيري مرحبا ويلي حنا ما كرهناش، بيان سور لومبلويور غالبا كيخلصك على الاقل باش غادي تمشي لعندو، باش غادي ديبلاصا، كيسولك يقدر كاع يسولك واش كتجي في الترامواي ولا كتجي في الطوبيس ولا عندك الطوموبيل ولا فاش كتجي، باش ياسوري لك ان مينيموم غير ترونسبور ايتو باش ما تخسرش. ولكن ماشي هذه اهم حاجه. الا لقيتي ستاج في بلاصه اللي حاس براسك غتعلم فيها فريمون وما فيهش الفلوس، ولقيتي ستاج في بلاصه اخرى فيه الفلوس وحسيتي براسك راك ما غاديش تتعلم، خذ البلاصه اللي غادي تتعلم فيها. هذه هي اهم حاجه عندنا. دابا راك كتقلب على ستاج يعني بغيتي تتعلم، البلاصه اللي غتتعلم هي اللي غادي تمشي. دابا صافي دفعتي السيفيات الحمد لله، عيطوا لك عيطات لك وحده في لي زونتربريز باش تمشي دوز اونتروتيان. اول حاجه خصك ديرها في راسك هي انهم بما انهم عيطوا لك يعني ils sont d'accord مع داكشي اللي كتبتي في السي في. يعني
سور لو بابي كتبان لهم راه انت هو اللي خاصو ياخذ هذاك الستاج. دونك خصك تمشي وانت واثق من راسك، حيتاش خصك تمشي وانت كتبين بلا داكشي في السيري هو اللي كاين، فهمتي؟ وما نزيدوش فيها الدراري. راك باغي تاخذ ستاج، سواء كنتي كتقلب على ستاج ولا على خدمه الكذوب، لا ما نزيدوش فيه، ما نقولوش كنعرفوا شي حاجه اللي حنا ما كنعرفوهاش. خاص داكشي الباركور ديالنا يكون كوير، ما تكتبيش في الوزير باغ اكزومبل راك كتحماقي على السبور وما نعرف شنو هو وانتي بحالي هكذا اون سور بوا باسيوني دو سبور اون سور بوا، راه ما يمكنش. المهم داكشي خصو يكون كويرون ولوجيك ودير راسك في بلاصه لومبلوايور. واش انت كون جا عندك واحد بحال هكذا كنتي تخدمو ولا ما تخدموش؟ فوالا. ودير كاع لي شونس دو طون كوتي، كون واثق من راسك، حيت كيف قلت لك الا عيطوا لك من ورا ما شافوا السي في ديالك، يعني داكشي شافوا في السي في ديالك. لا بريباراسيون لونتروتيان فيها حتى لو لوك، لو فيستيمونتير، البنات الفيرني ما عرفت شنو الدفار حتى لهنا، الا ما غاديش باش تزعطوا فينا الناس، غاديين غير باش ندوزو اونتروتيان دومبوش. وما كاينلاش الماكياج ديالنا يكون تري اتيرون، نمشي سوفت ماكيي ولكن تري سوفت، ان شينيون الفوق، سوا ان بروشينغ تري سامبل، ماكياج تري سامبل، روج ا ليفر نيود، سباغا سوا نيود سوا فرنش، سوا غير اون باز ولا شي حاجه هكذا. اللباس حتى هو نفضلو البيض والكحل سورتو. المهم نمشي لو بلو صوبر بوسيبل، ماشي لو لوك ديالنا اللي خصو يبقى في البال، خصو يبقى في البال اشنو كنعرفو نديرو وشكون حنا، ماشي لو لوك. صافي لونتروتيان داز بخير وعلى خير، حسيتي براسك راك بحال الا دوزتي ان بي لونتروتيان بلا راه الناس غادي يعيطوا ليك. دابا نفترضوا ان دازت سيمانه وما عيطوش ليك باش تجي تبدا معاهم، ما تخافش، عيط ليهم نتايا، خذ لو نيميرو دو تليفون اي تو ابل، اولا الا كنتي عندك لادريس ميل ما عندكش لو نيميرو دو تليفون تو انفوا ان ميل دو رولونس. ولكن ماشي ان ميل دو رولونس وفين راه قلتوا ليا ولا فين واش، ان ميل جونتي مصاوب مزيان. تقدروا كاع تقلبوا على اكزامبل اونلاين في جوجل على الميل دو رولونس ابري اونتروتيان. هادشي كيبين بلي راك موتيفي وبلي راه هذيك هي لا بواط اللي بغيتي تخدم فيها، وتما انت كتشوف راسك خاصك تكون، وصافي كيبين بلي راك تشا كونفيونس اون تو وبلي هانت راه انا جو سوي موتيفي راني معاك. اشنو انا في ان تي بو لو تور. نتمنى لا فيديو تكون غادي تنفعكم، خصوصا ان قريب غادي نبداو نقلبوا على لي ستاجيك قريب غادي نبداو نقلبوا على لي ستاج، وحتى الا كنتو كتقلبوا على ان بروميير جوب نتمنى لا فيديو تكون نفعتكم. حد سعيد ليكم كاملين ان شاء الله، وما تنساوش خاصنا غير ان تي بو دو كونفيونس ان سوا وكلشي غادي يدوز بخير وعلى خير ان شاء الله. ما كنامنوش بلا شانس، اي حاجه جاتنا حيت حنا كنستحقوها، ماشي حيت عندنا الزهر ما كاينش القضيه هذه، ما كايناش. موفقين ان شاء الله كاملين. وإلا عجبتكم لا فيديو خليو لي دي لايك، وإلا كنتو اول مره غادي تطيحوا في لاشين ديالي تابوناو هنايا ولا هنايا، ما عرفتش فين كتكون البلاصه اللي فيها وجهي. تابوناو. ميرسي بوكو، خليتكم على خير، بسلامه.